طيب هذه احنا هلا هون في Sandy Beach Hotel and Resort في دبا الفجيرة. طبعا هاي الجبال ورانا جبال الحجر، منظر رائع جدا، التقاء الجبال مع البحر هون اللي هو احنا هون بحر منطقة دبا الفجيرة اللي هي جزء من خليج عمان وبحر العرب اللي هو نعتبره جزء من بحر العرب وخليج عمان والمحيط الهندي. وهي المنطقة هون هي كمان نورة، هيها. السلام عليكم. السلام. هاي كمان الغواصة، غواصة الأعماق علا. وهي طبعا هي احنا هلا هون زي ما انتم شايفين منطقة جميلة جدا بيجوا عليها كثير من السياح. وهي منطقة كمان جميلة فيها كمان كثير من أسماك الشعاب المرجانية اللي هي جزيرة سنوبي، Snoopy Island. طبعا هاي هون هاي المنطقة زي ما انتم شايفينها جميلة ورائعة. هذه هي بانوراما 360 درجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا من دبا الفجيرة، من خليج عمان، من البحر العرب، من المحيط الهندي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.